لا فاميليا، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. كما معودت نخوكم مراد دائما مع الجديد في قانون العقود الموسمية أو أي قانون يخص بالأخص المهاجر. هذه مدة ما بقيتش درت فيديو تقريبا أكثر من أسبوعين لعدة أسباب، ولكن السبب الرئيسي وهو التحفيز ديالكم. التحفيز ديالكم قليل وقليل بزاف، يلاه 20 ولا 25% هما اللي كيحفزوني كيدعموني، كيديروا بزاف ديال الحوايج، ولكن مع الأسف نسبة كبيرة كتوصل حتى 85% ما كيدعمونيش. ما عرفتش انا علاش، ولا كندير اكثر من المجهود. يعني تخيلوا معايا، كنجيب لكم المعلومه، كنجيب لكم شي حوايج اللي ما غاديش تلقاوها عند بعض اليوتيوبرز اخرين او تلقاها عندهم، ولكن تلقى المعلومه جد ناقصه. ولكن انايا كندير اكثر من المجهود ديالي كما قلت لكم، واكثر من هذا يعني كنجاوب الناس في انستغرام. يعني الناس اللي كنجاوبهم وكنجاوب كل شيء، يعني ماشي كنجاوب هادو والاخرين ما كنجاوبش، كندير اكثر من المجهود ديالي باش نجاوب كل شيء. يعني ممكن تكتبوا في التعليق باش تبينوا الناس اخرين بانني راني كندير اكثر من المجهود ديالي، كنشرح لكم في الفيديو وكنزيد نشرح لكم اكثر في الانستغرام. ونتمنى اللي ما مشتركش في القناه ينورنا بالاشتراك ديالو، وما تنساوش تفعيل جرس التنبيهات باش توصلوا دائما بالجديد. ندخلوا مباشره في التفاصيل، وكما شفتوا في عنوان ديال الفيديو يعني تغيير الوثائق المطلوبه لاخذ يعني رخصه الاقامه. باللي غادي تجي ان شاء الله لايطاليا بعقد ديال ستاجونالي او نون ستاجونالي، يعني لافورو السوبورديناتو ستاجونالي او نون ستاجونالي، موسمي او غير موسمي. بهذا القانون ديال العقود الموسميه شنو خاصك دير لا انت ولا داتوري ديال لافورو. اليوم ان شاء الله غادي يعني فيديو ما غاديش ندير لكم طويل، يعني هذا تتمه ديال الجزء الاول. يعني ندخلوا القناه ديالي وغادي تشوفوا الجزء الاول، هذا التتمه ديالو. فيديو ما نفوش فيه 8 دقائق 10 دقائق، ولكن ان شاء الله غادي تفهموا جميع التفاصيل. في الفيديوهات القادمه ان شاء الله غادي ندير لكم حاجه مهمه اللي كيبحثوا عليها جميع الناس اللي دفعوا الطلب ديال قانون العقود الموسميه، كيفاش تعرف بان صاحب العمل دفع لك فعلا في هذا القانون. يعني فيديوهات متنوعه، فيديوهات جد مهمه اللي قليل بزاف تلقاوها عند بعض اليوتيوبرز اخرين او ممكن ما تلقاوهاش. لهذا ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه وتفعيل جرس التنبيهات وتبارطاجيو الفيديوهات اللي تعم الفائده. ونمشيو مباشره في التفاصيل. وكما كتشوفوا هنايا يعني في الموقع الالكتروني كاتبين يعني كوزا دي فاري il datore di lavoro dopo aver inviato la domanda. يعني شنو خاصو يدير صاحب العمل ملي دفع الطلب ديال استقطاب عامل خارج الاتحاد الاوروبي في قانون العقود الموسميه. يعني هنا كاتبين خوتي خواتاتي لا بريفيتورا chiama i datori di lavoro che deve portare questi documenti. يعني لا بريفيتورا خاص يعني غادي تعيط على صاحب العمل، يعني ملي عمر الطلب ديالو في الموقع ديال الوزاره ديال الداخليه، من بعد غادي يعيطوا ليه وغادي يقولوا ليه باش يجيب هاد الوثائق اللي كما كتشوفوا هنايا. يعني ماركا دا بولو oppure la ricevuta di pagamento dall'imposta di bollo di 16 euro utilizzati per l'invio della domanda online. يعني انا خوتي خواتاتي يعني كما قلت لكم، يعني الناس اللي كتلقاو يعني اللي توصلوا بلا ريتشيفوتا سينسا ماركا دا بولو، يعني بدون التنبر او الماركا دا بولو، فراه بحال قلتي ما دفع لكم والو. يعني ضروري خاص الماركا دا بولو. يعني ماركا دا بولو كيقيد الكوديتشي او الكود في الخانه ديال الموقع ديال الوزاره ديال الداخليه اونلاين، ومن بعد هذيك الماركه دا بولو كتبقى عنده هي اللي قايلين دابا. يعني لا ريتشيفوتا عفوا دي باغامينتو، يعني الوصل ديال هذيك الباغامينتو اللي دفع اونلاين خاصو يجيبها معها في الدوكومنتي او الوثائق اللي طالبين همايا. قايلين بان سي il datore di lavoro non è cittadino europeo، يعني اذا كان صاحب العمل غير مواطن من دول الاتحاد الاوروبي خاصو يجيب اوريجينالي اي كوبيا ديال باسابورتو دي سوجورنو non scaduto oppure ricevuta della richiesta di rinnovo. يعني خاصو يجيب الاصلي والفوتوكوبي ديال البيرميسو دي سوجورنو، يعني رخصه الاقامه، او تكون يعني باقا ما تسكادش، يعني باقا موافياش، او يعني اوبوري يعني لا ريتشيفوتا الوصل لدافع لكي يعطيو يعني الكويستورا رخصه اقامه اخرى، يعني رينوفو. وعندنا اوريجينالي اي كوبيا ديال دوكومينتو ديدنتيتا دي داتوري دي لافورو، يعني الصوره الاصليه والفوتوكوبي ديال
لاكارت ناسيونال ديالو، عندنا كوبيا ديال الباسابورتو ديال لافوراتوري، يعني الفوتوكوبي ديال الباسبور ديالك انت او انت، يعني الناس اللي دفعوا في قانون العقود الموسميه. وزائد يعاود يخلص مره اخرى ماركا دابولو دا سايديتشي ايرو. يعني هذا هما الوثائق خوتي خواتاتي، ماشي الوثائق كلشي، يعني مازال غادي نجيكم الوثائق ان شاء الله ملي غادي تجي لايطاليا. فهذه الوثائق الاولى ملي هذاك صاحب العمل كيدفع الطلب في موقع وزاره الداخليه وكيعمر المسائل ديالو، من بعد كيعيطوا ليه لا بريفكتورا وكيقول ليه جيب هاد الوثائق اللي قلت لكم دابا نمشيو ان شاء الله ونقراو بان كاتبين سي دوكومنتي فانو بيني، يعني اذا كانوا الوثائق كان كل شيء على ما يرام، لا بريفكتورا ريلاشا al datore di lavoro il nulla osta. يعني لا بريفكتورا اللي عطى اللي فين دفع الوثائق المره الثانيه غادي يعطيه واحد ورقه اللي سميتها نولا اوستا، اللي كنت قلت لكم شحال هذه اللي هي عليها كل شيء. هذيك نولا اوستا per permettere al lavoratore di chiedere il visto di ingresso al consolato o all'ambasciata italiana presso lo stato di residenza. يعني هذيك الورقه هي اللي غادي يمشي ياخذ هذاك اللافوراتوري ويديها القنصليه في البلد ديالو الاصلي باش يعطيوه يعني التاشيره ديال العمل. وهنا غادي نمشيو حاجه جد مهمه خوتي خواتاتي عندكم تخطئوا فيها، وهنا كيقولوا بان انتر اوتو جورني لافوراتيري، بمعنى يعني 8 ايام ديال الخدمه هما غادي يحسبوا ديك 8 الايام، يعني من الاثنين كاين اللي غادي يخدم السبت بطبيعه الحال لحد ما كيخدموش. فمهم 8 ايام دالينغريسو ان ايطاليا، يعني 8 ايام دخول، يعني ملي دخلتي لايطاليا غتحسب لك 8 ايام. 8 ايام ما تفوتوهاش. كاتبين بان اللافوراتوري ديفي presentarsi con il datore di lavoro in prefettura che deve portare i seguenti documenti. يعني ما تفوش 8 ايام اخي واختي، خاصكم تمشيو مع صاحب العمل هذاك اللي جابك، هذاك اللي عمر لك المره الاولى في الموقع ديال وزاره الداخليه، غادي تمشي معاه لا بريفكتورا وغادي تدي معكم هاد الوثائق اللي غادي تسمعوا دابا. عندنا هنايا ولا ماركا دابولو دا سيديتشي اورو. وحاجه جد مهمه خوتي خواتاتي وهي comunicazione di gestione di fabbricato o di ospitalità. اش اللي كتعني هذه؟ غادي نمشيو كما هنا غادي نوريكم، كتعني بان هذاك صاحب العمل يعني ممكن يعمر في الموقع ديال وزاره الداخليه بان ممكن انايا يعني كصاحب عمل اشنو خاصني ندير باش نستاطب معايا هذا الشخص، فخاصو يجيب هاد الوثائق اللي غادي نوريكم دابا. يعني كومي فاري لا كومونيكاسيون. لا كومونيكاسيون خوتي خواتاتي الطلب اللي خاصو يدير صاحب العمل وهو يعني لا بيرسونا كي اوسبيتا ديفي انداري دا كارابينيري بوليسيا او ان كوموني. يعني هذاك غادي يدير الطلب ديال الاستضافه فخاصو يمشي عند الجدرميه او الشرطه او البلديه باش يعني riempire un modulo per comunicare i suoi dati e quelli dell'ospite. غادي يعطيه واحد المودولو باش يعمر يا اما الداتي ديالو هو يعني الاسم ديالو النسب المسائل ديال صاحب العمل، ولا كذلك يعني العامل. كذلك غادي يطلبوا ليه داتي ديال باسابورتو او ديال دوكومنتو دي ايدنتيتà della persona che ospita o dell'ospiti. يعني يا اما الباسبور ديالو او لاكارت ناسيونال ديال هذاك الشخص اللي غادي يستضيف، او يعني ممكن يكونوا شخصان او 3 اشخاص. المهم يا اما الباسبور ديالو او يعني الدوكومنت يعني لاكارت ناسيونال. هنا غادي نمشيو نقراو كذلك يعني انديريسو ديال لابارتامنتو ان كوي لا بيرسونا اي اوسبيتاتي، عنوان ديال لابارتمون او المنزل فين غادي يسكن هذاك الشخص. وهذا كما كتشوفوا خوتي خواتاتي هو المودولو باش يعمر هذاك صاحب العمل، يعمر لك نتايا وليه هويا بانه غادي يستضيفك عنده في المنزل. يعني كما كتشوفوا فيهم 3 اوراق، غادي نوريكم. ها الورقه الاولى والورقه الثانيه والورقه الثالثه في الاخير كاتبين يعني كومونيكاسيوني اي ريكيست. وفي قادم الايام ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تعمروا، وغادي نوريكم مزيان هذا المودولو ديال كومونيكاسيوني دي جيستيون. وطالبين كذلك يعني سيرتيفيكاتو دي ايدونيتا الوجاتيفا، يعني الشهاده الصالحه للسكن، يعني السكن خاص يكون سكن لائق. ومن بعد لا بريفكتورا او المحافظه الجورنو دي لابونتامينتو كونسينيا لورو، يعني النهار اللي غادي يصيفطوا لك
يعني البريفكتورا باش تجي عاوتاني عندهم مره اخرى خصك دير لهم كونتراتو دي سوجورنو ودير لهم مودولو per la richiesta del permesso di soggiorno modulo 209. يعني كما وريتكم في فيديوهات سابقه المودولو 209 ان شاء الله غادي نوري لكم في الفيديوهات القادمه. يعني باش نطول عليكم بزاف في الفيديو ممكن نوصل 20 دقيقه 30 دقيقه، ولكن انا عارف اغلبيه ديالكم ما كيتبعوش الفيديو من الاول حتى الاخير. المهم وريتكم يعني وثائق جد مهمه، وثائق يا اما ديال صاحب العمل شنو خاص يدي ليهم، او الوثائق ديالك نتايا. من بعد ان شاء الله الجزء الثالث والاخير غادي نوريكم يعني اشياء اخرى، منها يعني الوثائق يعني المودولو 209 حتى هو جد مهم، زائد هذاك المودول اللي وريتكم اللي فيهم 3 اوراق ديال كومونيكاسيوني دي جيستيوني يعني ديال طلب الاستضافه. ان شاء الله كل شيء غادي نقول لكم في الفيديو القادم. شكرا لكم على المتابعه، ونتلاقاو في فيديوهات قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.